السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولا يا أحباب، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبحكاية شغف ومع لقاء جديد ضمن صناعة المحتوى الاحترافي في برنامجنا الممتع أدوبي بريمير. واليوم رح أقدم لكم حزمة انتقالات بعنوان الكاميرا، انتقالات احترافية وحديثة وجميلة ورائعة للغاية. فلو تكرمتم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليق ونعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. يلا حتى ننتقل مباشرة إلى برنامج أدوبي بريمير لحتى نتعرف كيفية التعامل مع أحدث انتقالات الكاميرا لبرنامج أدوبي بريمير برو. اهلا بكم اصدقائي مره ثانيه. مثل ما انا شايفين الان في برنامج ادوبي بريمير، وفي عندي مشاهد راح اقوم باسقاطها وعلى السيكونس حتى نفتح سيكونس جديد ونبدا بالتعامل والتعرف على الاضافات يلي حضرناهم اليوم لحضراتكم. طبعا انتقالات الكاميرا هي من افضل واجمل الانتقالات. انتقالات الكاميرا هي من اجمل الانتقالات، تاثيراتها جدا رائعه. خلنا نتوجه إلى هذا المجلد. طبعا الملف المضغوط راح يكون مجهز لكم ومتاح برابط مباشر على جوجل درايف. بنقوم بتحميله ومن ثم فك الضغط وبنفوت على المجلد. راح يفتح لي ايش؟ مجلدين. اما فوت على الانتقالات واللي يكون هي عبارة عن مشروع او بروجكت كامل في ادوبي بريمير. هلا راح نطلع عليها، وفي عندك ملف الهيلب بامكانك تشوف التعليمات مباشرة من هذا المكان. كله راح يكون متاح لكم بالكامل. راح نفوت الى المجلد وراح نختار الكاميرا ترانزيشن، ومثل ما قلت انه هو عبارة عن مشروع في ادوبي بريمير ومركب بداخله سيكونس كامل للتأثيرات او للانتقالات. راح نختار اوكي لحتى يتم تحميله للبرنامج مباشرة، وفتح معي في بروجكت جديد اسمه الكاميرا، وراح نشوف عندي يا مجلد. راح نفوت على المجلد. خلني أعطي طريقة عرض التفاصيل بطريقة تانية. طبعا في عنا مجلد الإيديت إذا حبينا نتعامل مع النصوص، يعني في عندي نصوص جاية مع الانتقالات. إذا أنا بدي أتركها وأعدل عليها ممكن أعدل على النصوص من هذا المكان. أما إذا كنت أنا محتاج فقط الانتقالات فبجي للفاينلز. هذه الانتقالات جاهزة لحتى نضيفها على التايم لاين بين المشاهد. لكن في عندي ملحوظة، هو المفتاح التجميع اللي شايفينه هون. تمام، هذا المفتاح إذا كان مفعل وأنت سحبت الانتقال راح يكون عبارة عن نست كامل موجود فيه كل التفاصيل، مش قادر تحذف منه اي شيء. فلذلك نحن بنلغي هذا التفعيل، هذا المفتاح، وبرجع بسحب اي انتقال راح نشوفه عبارة عن تفاصيل مجزأة مكونة لهذا الانتقال. خلني اوسع شوي عشان نشوف. في عندي هذا هو التكست اللي حكينا عنه في البداية. اذا حبيت انك تعدله وتغيره بتروح الى الفاينل او بتروح الى الايديت عفوا الى التكست 1 وتقوم بتعديله. او اذا انت حابب يكون عندك فقط الانتقال فبقوم بازالة النص الموجود وبحدد التأثير او الطبقات الموجودة الخاصة بالتأثير وبسحبها بين مشهدين. وبنلاحظ ان احنا لو شغلنا تمام. خليني اكتم الصوت مرة تانية وعذرا على الصوت. بنلاحظ مرة تانية هذا انتقال جدا رهيب بين مشهدين. خلينا نشوف تأثير تاني ونطبق على مثال آخر. ناخذ الانتقال بين المشهدين التاليين وباخذ انتقال تاني كمان نفس المبدأ، بسحبه على هذا المكان وبحدد على التكست اللي أنا ماني محتاجه بقوم بإزالته وخلاص، يعني أصبح التأثير جاهز مباشرة. طبعا يا أحباب بلقاء السابق أنا حملت لكم ورفعت لكم مؤثرات صوتية رائعة جدا جدا تتضمن أصوات الكاميرا. ممكن تستعين بالفيديو السابق وتحمل هذه الملفات وتستفاد منهم بمؤثرات صوتية لتأثيرات انتقالات الكاميرا. مثل ما حكيت الآن كل هذه التأثيرات هي جاهزة. كل ما مطلوب منك أنك تسقط فقط يعني الانتقال اللي أنت محتاجه ما بين مشهدين سواء كان صورتين أو فيديوهين، وراح تشوف عندك أشكال وحالات كثيرة. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الجميل والنافع، وتكرما الدعم أنا أحتاج منكم لحتى أقدم لكم المزيد. كان معكم أحمد صالح من حكاية شغف. دمتم برعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.